السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض ألذ وأطعم كيكة سهلة جدا وبسيطة ومكونات بسيطة جدا وغير مكلفة، هشة جدا وطرية وبدون بيض. يلا نبدأ على بركة الله، نشوف المكونات والمقادير. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. معايا كوباية ونص من المية المغلية، نص كوباية من الزيت، دي كوباية سكر بودر بمقدار 100 جرام سكر. طبعا تقدري تضيفي السكر حبيبات لو انت حابه. هقلب المكونات كلها مع بعضها. هضيف كيس فانيليا. طبعا تقدري هنا، انا بنكه هنا بفانيليا، ممكن حضرتك تنكهي ببشر برتقان لو انت حابه، وممكن تستبدلي الميه المغليه اللي احنا حطيناها بعصير برتقان. انا حطيت هنا كوبايه من الدقيق، وحطيت كمان رشه ملح، وهضيف كمان كوبايه من الدقيق، يبقى انا حطيت كوبايتين من الدقيق بمقدار 200 جرام من الدقيق. احط كمان كيس كيك شيف. طبعا انا هحط الكيس كله لان الكيك شيف ماده رافعه، وانا ما حطيتش بيض، فالبيض بالتالي ماده رافعه، فلان البيض مش موجود في الكيك علشان كده انا حطيت كيس الكيك شيف كله. ببدا اقلب زي ما انت شايفه بالشكل ده. هضيف كمان معلقه من الخل. طبعا الخل بيتفاعل مع الكيك شيف وبيخلي لي الكيك بتاعي هش جدا وطري. طبعا لو حابه تضيفي كيس معلقه من بيكربونات الصوديوم ضيفي، بس انا بصراحه ما بحبش احط البيكربونات الصوديوم في الكيك بتاعنا. انا حطيت هنا معلقتين من الكاستر. طب انا ما عنديش كاستر، ممكن حضرتك تستبدليهم بالنشا. فايده النشا او فايده الكاستر ان الكاستر بيديها لي لون اصفر شويه وبيخليها لي هشه، اما النشا ما بتدينيش لون، لكن بتخلي لي الكيك بتاعي هش جدا وطري. معايا هنا القالب دون 30 في 40. انا دهنته بس دهنه بسيطه جدا من الزيت. هنزل فيه الخليط بتاعي. طبعا انت شايفه قوام الخليط عامل ازاي. هدخله الفرن ساخن مسبقا على درجه حراره 180 في الرف الاوسط، ومش هفتح عليه الفرن الا لما احس ان هو استوى. طبعا انا بخبطه كده خبطتين عشان خاطر افرغ منه اي فقاعات هواء. طبعا هي خدت معايا بالظبط 25 دقيقه في الفرن. طبعا من فرن لفرن بتختلف درجه الحراره، فالوقت هيختلف معاكي من فرن لفرن. زي ما انت شايفه كده هشه جدا وطريه، وهبتدي ان انا اقطعها. طبعا انا ما بقطعهاش وهي سخنه، لازم اسيبها تبرد علشان اقدر ان انا اقطعها واقدر اخرجها معايا قطع متماسكه زي ما انت شايفه كده. هنطلع قطعه كده ونشوفها مع بعض. بسم الله تبارك الله، هشه جدا ومفرغه وطريه، وشايفين اللون الاصفر ده من معلقتين الكاستر. بس عادي لو مفيش كاستر استبدليهم بنشا. طب لو انت مش عايزه تحطي كاستر ولا نشا، يبقى هتزودي ال50 جرام دول على مقدار الماء اللي احنا حطيناه، هتزوديه دقيق. شايفين الجمال؟